كومونديت هاد جوج لعيبات التليفون ديالي. المهم هادي coque نركبوها من بعد، وهذا فيلم. هاد الفيلم هذا كيقولوا لي hydrogel. هاد l'hydrogel راه احسن من هذاك اللي كنقولوا ليه l'incassable. المهم هذه القديمة نحيدوها. L'hydrogel راه هو هذا، كيكون بحال الشحمه كتحط على التليفون. ها هو voilà، شوف معايا، كيكون قاصح، كي protéger التليفون مزيان. هذه كانت باقا مزيانه، ولكن بغيت نبدلها بهذا اللي كيقولوا ليه hydrogel anti-espion. زعما لا كان شي واحد على اليمين ديالك ما يشوفكش، لا كان شي واحد على اليسار ديالك ما كيشوفكش. المهم voilà، نشوف بعدا العبار هو هذاك مزيان. اجي نركبو انا وياكم نشوفوا الطريقة. كيعطيو هاد اللعيبات هادو باش كيتنيطوايي. Normalement كتكون واحد ال raclette هنايا، فينا هي؟ هي تبع معايا العملية. الا لاحظتوا معايا هنا كيقول لك les étapes 1 2 3. L'étape الاولى كتحيد لي هادي، ها هي غير وحيده، كتبلاصي الاولى مزيان هنايا. Une fois كتكادريها مزيان كتحاول تلصق هادي الاولى، ها هي هادي راه بحال ال repère. كتهز هنايا، شو هنا كاتبين لك l'étape 2، كتحيد هادي، ها فين كتشد هاد la raclette هادي كتلصقها شوية مزيان. معليش لا بقاو des bulles كيبانو، معليش لا بقاو دوك الفقاعات الاولين، معليش. من بعد l'étape 3 كتعاود تهزو كامل وكتحيد هادي، لا كتحيدها بشوية وكتجيب ال raclette. الجناب تا هما كدوز عليهم. ال étape 4 كتحيد هادي شوية، ها هي hop، كتعاود دوز هاد اللعيبة هادي. الا بقاو عندك des هادو بحال هادو صغيورين معليش، 24 ساعة كيحيد منها كلشي. اجيو نشعلو التليفون ونشوف كي جا معاه. المهم ها هي ركبات واعرة اللي مزيانه. الا كنتي في شي train، في شي طاكسي، مسافر، شي وحدين في الخدمة عندك على البرقاقه. دابا هذا en face ليا كنشوف شنو كاين، ولكن اللي على اليمين ديالي ما يقدرش يشوف، واللي على اليسار ديالي حتى هو ما كيقدرش يشوف، ديما كيشوف الكحل. غير الواحد اللي قدامه هو اللي كيعرف اشنو كاين ولا شنو كيدير. المهم هذه مزيانه. هذا الفيلم هذا anti تبرقيق anti-espion، نخلي لكم السمية ديالو. وخديت لي هاد اللعيبة هادي حتى هي من الي اكسبريس، مع 2 اورو ولا شي لعيبة نديروها معاه، عجبتني بالخضر. Et voilà خوت، ها هو، يا سلام واعر. اللي في امان الله، الله يحفظكم. هذا الله.